السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين اخواتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا مزيانين ونلقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال. غادي نقول لكم صباح الخير، ما عرفتش البنات واش نقول لكم صباح الخير حيت الفيديو عندي انا مصور في الصباح، ولا نقول لكم مساء الخير حيت نتوما غادي تشوفوه في العشيه. المهم كلشي زين وبحال بحال، الله يرزق غير الصحة والسلامه. هنا اخواتي بديت معكم الروتين من العجينه. المهم فقت، وجدت الفطور، فطرنا داكشي اللي قسم الله. دخلت للكوزينه، اول حاجة غادي ندير هي كنعجن. كيف ما قلت لكم دائما العجينة كنحيدها عليا، واخا هاد النهار البنات هذا غادي نتغدى في دارنا. المهم انا غادي نعجن ويبقى ليا الخبز حتى ان شاء الله الا جيت هكا بغينا نديرو شي حاجة للعشاء نلقاو الخبز. الا كاع درت غير هكا الشعرية ولا الحسوه ولا شي حاجة ما كتحتاجش الخبز، غادي يبقى ليا حتى الغد ليه ونسخنو، يعني ما غادي يخسر ما حتى شي حاجة. المهم هنايا عجن ودزت غادي نمسح هاد البوطه هادي. المهم اخواتاتي اليوم ما عنديش الشغل بزاف، راكم عارفين كيما شاركت معكم الفيديو ديال البارح. من بعد ما جيت من الحمام نقيت الدار، المهم صبحات ليا الدار نقية مفرشه كلشي هو هذاك. غادي نطرفها غير واحد الطريفة خفيفة، غادي ندوز bye bye على الزرابي على الصاله، نغسل الماعن ديال الفطور، نطيب الخبز، وغادي نمشي لدارنا نشارك معكم الغد. فيديو خفيف ظريف، وكنتمنى تخلوا لي التعاليق الزوينة ديالكم اللي كتفرحني. ما غادي تخسروا والو البنات، خلوا لي تعاليق باش حتى انا نتشجع ونزيد ان شاء الله لقدام. صافي مسحت هاد البوطه هادي نقيتها. عندي هادوك الريوس اللي شفتوه البنات كلهم بغاو يتبدلوا، واخا كنحكم صافي عياو. من نهار شريت هاد الفورنو هذا وهما خدامين، الله يجعل البركة ان شاء الله. فاش نخرج غادي نشريهم، واخا نشري غير كل مرة واحد حيت كيديروا البنات 20 درهم الواحد. صافي وغادي ندوز على هاد فوق ال potager. المهم هذيك النخاله كدير ليا حاله. وغادي نمشي غادي نغسل الماعن، عندي غير ديال الفطور وعندي واحد الكوكوط صغيرة من البارح، هذاك المقراش باش عجنت راه فيا بليه البنات. كنعجن بالمقراش واخا شريت باش نعجن، ولكن صافي كنسخن الماء كنعكز نبقى نكثر عليا الماعن. صافي كما كتشوفوا عندي غير الماعن ديال الفطور بوحديتهم، وديك الكوكوت كنت درت فيها البارح شوية ديال الروز الاخلاص، هادشي اللي عطا الله. وهاد اليومين هادو البنات ما لحتش لكم الفيديو بكري، معطل شوية حيت غير ال week-end بنادم ما كينعش بكري، ما كتكونش هكا القراية، وغالبا راه القراية كاع ما بقات كاع. غير البنات كاين شي وليدات كيقراو، كاين شي اساتذة ما دايرينش الاضراب، وانا اخلاص ما كتقراش ليا السبت والحد. ايوا صافي داكشي باش كنتعطل على الفيديو. حتى النهار ديالي كنتعطل هكا نوجد الغدا، كنتعطل حيت راه عرفتوا الا ما كانش لي يزربكم كتاخذوا راحتكم. ايوا هادشي اللي عطا الله. وان شاء الله الاثنين والايامات الاخرين ديال السيمانة غادي نبقى نحط لكم الفيديو في الوقت من وراء المغرب ان شاء الله، باش غير تسالي وتجيو ديروا هكا العشاء بكري وتسالي وتجيو تفرجوا في الفيديو. هاد الكوكوطه البنات الصغيرة بانت لي ولات حالتها، واخا غسلتها ما بينش فيها، ضروري ان شاء الله ما غادي ندوزها. داكشي اللي كنستعمل بحال الكوكوط الصغيرة والكبيرة المقراش ودوك جوج كاسرونات هادو بزاف اللي كيتوسخوا ليا في ديال جيكس. اما الباقي كلشي محكوك ونقي، داك البرامي والماعن اللي ما كنستعملش بزاف، كلشي داكشي اللي شاركت معكم في جولة في مطبخي اللي دايرة تحت ال potager هذاك الشيء نقي. غير هادو ان شاء الله بلاتي يسخن الحال هكا شوية وغادي نطلعهم للسطح الشميشه وغادي نفركهم مزيان. ولكن ضروري ما غندير اللي قاتها البنات حال، فانا ما نحك مازال الماعن بالجيكس الا ما درت اللي قات، حيت يدي رجعوا حالتهم. راه البنات ها نتوما تشوفوهم غير في التصوير، عرفتي تكمشوا الضفار كيولوا كحلين بداك الجيكس وجافيل كيكمش الليتين. غنشري ان شاء الله اللي قات وغادي نولي نحك بهم دوك الميعنات. صافي من بعد ما ساليت الماعن، المهم دزت هنا البنات زربت لكم الفيديو باش ما يجيكمش هكا الفيديو شوية طويل. صافي غادي نفرك هاد ال potager، الحاجة اللي كنديروها 3 حتى 4 المرات في النهار ضروري. الا كاين شي ريحه ديال الزفوره، الا كاين شي حاجة، واخا انا ضروري كندير جافل البنات في الماعن فاش كنبغي نغسلهم، يعني ما كاينش شي حاجة نيت. صافي غادي نقية وغادي ندوز لهنايا، ندوز bye bye على هاد الصاله. كما قلت لكم البنات هنايا عندي الشرجم في الصاله كنسدو. صافي كتبقى ليا الصاله نقية، ما كيجلس فيها حتى شي حد، حتى لا جا عندي هكا شي حد قريب كيجلس معنا غير في ال séjour، كياكل معنا غير في هاد البلاصة. صافي. وقليل فاش كيجيو عندي انا الضياف الا كان شي مناسبه، يعني العائلة ديالي راه ما كنحسبهمش ضياف، عائلتي وعائلة راجلي راه ماشي زعما ناس برانيين. الا جاو شي ناس برانيين هكا مرة في شحال فاش كيجلسوا هنا، يعني هنايا كيبقى ليا نقي. الا اخلاص الا شقت لها شي نهار وهزت هكا شي حاجة كتاكلها، شي حلوة ولا شي حريشه، كتدخل تما حتى كتاكلها وكتلعب شوية، كطيح هذاك الفرتيت صافي. داكشي علاش مرة كندوز عليها، وبحال بحال داك الموكيت كيتمشط، كيطلع ليه داك الشعر ديالو الفوق وكيكون مقاد. صافي غادي نخرج من الصاله وغادي ندوز على هذا ال couloir هذا اختي الجديد. والله البنات ما نكذب عليكم، دابا هاد الموكيطات هادو واخا قدام، ولكن فرحت بيهم مني فرشتهم هنا، وسبحان الله تبدلت النفسية. يعني ولات عندي شي حاجة جديدة، ديكور جديد. كنطلع هكا مع الدروج كنلقى ديكور جديد، ولينا كنحطوا الصنادل في ديك الجهة، الصنادل ديال هنايا هاد الجهة بوحدهم، والصنادل الاخرين لديك الجهة. انا كنلبس غير البانطوفه، غالبا ما كنلبس انا البانطوفه في الدار انا واخلاص. المهم اخواتاتي مني بدلت الديكور، علاش كيقول لك خصك تبدلي بزاف ديال الحوايج، تخرجي تبدلي الديكور، تبدلي شي لبيسه، المهم تبدلي من راسك. هادشي كيخلي النفسية ديالك ترتاح وكتبدلي داك الروتين، يعني ما كتعيش من الشقة ديال الدار كتقولي ملي داكشي اللي كندير اليوم كنديرو غدا. مني كتبدلي شي حاجة في الدار، مني كتخملي، مني كتحولي هاد البلاصة. بحال انا بيت النعاس البنات راه ما كنخليهش يرصى في واحد الجهة، مرة كندير الكتري في العرض، مرة كندير ديك الناموسيه في الطول، مرة كندير coiffeuse من هنا وحده من هنا. المهم حال وعقل هكا باش ما كيطلعش ليا الشقة في الراس، و اللي كيبقى عاجبني كندير الشقة ديالي عن حب. صافي اخواتاتي، من بعد ما ساليت الخبز قرصتو غطيتو خليته يخمر، وجيت ندوز الشيته هنايا على الكوزينة على حساب ديك النخاله، ومازال فاش غنطيب الخبز غادي نعاود عاوتاني ندوز الشيته. المهم شي حاجة ساهله ماشي شي حاجة صعيبة، والكوزينه راها غير صغيرة. ايوا صافي هنايا كيبان لي راسي ساليت بكري وما كاين ما يدار، الخبز باقي مخمر باش نطيبو. قلت شنو ندير، علاش ما نحيدش عليا هاد الثلاجة هادي ندوزها ليها بواحد المسحة خفيفة، راه نقية البنات زعما ماشي موسخه، نقول لكم راه كلشي كتشوفوه بعينيكم. دابا خاوية ما فيها لا خضرة لا حتى شي حاجة، المهم خاوية هاد الساعة ديال دابا ما تقديناش. قلت علاش لا ما نستغل الفرصة نقيها قبل ما تجي التقضيه. ايوا دزت حيت عليا دوك الشبيكات وغادي نمسحها مزيان. بالنسبة للثلاجه البنات كيفاش الطريقة باش كتبقى ليا نقية، مني كنجيب الخضرة بحال دابا مطيشه الفلفله كنمسحها، بحال الخيزو والبطاطا كنغسلهم، الحاجة اللي بغات تغسل كتغسل، كان شي هكا شي حاجة المهم ديال الغسيل كنغسلها، شي حاجة ديال المسيح كنمسحها، وكل حاجة كنديرها في بلاستيكه بالبيض كنحزمها، عاد كنديرها في الشبيكات، عاد كنحطها في الثلاجة. يعني ما كطيح ليا حتى شي حاجة في الثلاجة كتبقى تزلع وتعمر فرتيت ولا تعمر تراب ولا شي حاجة. فاش كنبغي انا نستعمل الخضرة كنجبدها فوق ال potager حتى كنهز شحال بغيت وكنسدها وكنرجعها. يعني بهذه الطريقة تقدر الثلاجة تبقى شهر ونقيه وكثر. راه ما كنغسلش انا الثلاجة البنات مرة في العام، انا غالبا غير كنمسحها. الشبيكات اللي فيها كنجبدهم نغسلهم، دوك الدجاجات حتى هما كنجبدهم نغسلهم، ولكن الثلاجة من الداخل غير كندوزها لها مسحه خفيفة. وراه كما كتشوفوا معايا راه ما فيها والو، غير ديك الضبابه ديال الثلاجة، ديك الضبابه ديال الثلج ديال البرودة صافي هي اللي كتضبب هكا دوك الدجاجات وداكشي. كنمسحهم ونمسحها شوية من برا ودوك البيبات. المهم البنات ما لقيتش كيفاش نصور هنا، راني هزيت التليفون بواحد اليد، واحد اليد كتصور واحد اليد كتمسح، داكشي باش شفتوني كنتحرك بزاف. وغادي نمسحها هكا من برا. المهم رجعت البنات كتشعل، هي راه نقية غير خدات واحد اللمعة. ودزت هنايا نغسل هاد الشبيكات هادو، ندير لهم شوية ديال جافيل باش تور لي فيهم الريحة. ديك القصريه فاش عجنت راه حيدتها عليا حتى هي، غسلتها خليتها تما تسقطر ترجعها لبلاصتها. كنزرب عليها البنات، كنخاف هكا نوقفها ولا شي حاجة وتمسها اخلاص غادي تطيحها، وعزيزه عليا ديك القصريه وشارياها غالية شوية، داكشي علاش في البلاصة كنغسلها غير تسقطر ونرجعها لبلاصتها. المهم البنات غادي ندوز على هاد الشبيكات هادو نخليهم يتسقطروا. هنا البنات دائما فاش كنكون كنمونطي الفيديو كنزرب هكا، كنزرب. السرعة ديال الفيديو، كنقول الله على راحة كون كنا كنديروا الشقة بهاد السرعة هذه، يمكن 20 دقيقة غادي نقلبوا الدار من تحت حتى الفوق. انا بغيت كلشي يكون ساهل، داكشي خفن زربان. صافي اخواتاتي، المهم غسلت هذوك الشبيكات كاملين كيف ما كتشوفوا. ايوا ساليت، حيدت عليا الثلاجة، فرحت الصراحة البنات فاش نقيتها. ها انتم من بعد ما ساليت هذيك الخاميه مازال ما هداني الله نمشي نصايبها. ها انتم نقيت الدنيا، شوفوا البنات الثلاجة تبارك الله، راه ما كنديرش ليها انا جافيل، راه غير الخلة البنات، جافيل راه كيصفرها من الداخل. شوفوا تبارك الله باقا بيضة من الداخل، عمرني ما درت ليها جافيل. الزيف كندير فيه شوية ديال الخل صافي وكنمسح. بالنسبة للفريغو الداخل فيه المجوره حتى هو راه ما فيه لا وسخ لا والو. صافي الخبز ديالي هنا ها هو كيخمر، مازال واحد شوية غادي ندوز نطيبو. وهادشي اللي كان في الثلاجة، هاد الحامضه خاسرة. المهم الثلاجة بقى عندي فيها غير الحامض، حماضت. هادشي صافي غادي نرميه. وبهكا غادي نكون ساليت الشغل ديالي. من بعد ما طيبت الخبز البنات غادي نشارك معكم الخبيزات ديالي هما هادو. هانتوما تبارك الله راه رطاب، شوفوا طيب مزيان من التحت محمر. غنديرو في الزيف ونديرو في الميكا باش يبقى زوين. وغادي ندوز نشارك معكم الغدا من بعد ما مشيت لدارنا. تبارك الله البنات واحد الطاجين كبير فيه القرعة الحلوة، فيه بطاطا حلوة، فيه الخضرة، مهم كلشي منوع دارتو مرت خويا. ايوا صافي، وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار، كنتمنى يعجبكم وكنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.